جناوي، اليوم جبنا طلقات هواي، اليوم افجرها المنطقة، ابيع ذني الجهال مال المنطقة. حتونة لازم نبيع تلاتات كلهن. لازم، مو بس نبيهن، نحرق المنطقة بيهن. ادعو له حباب يسوونه تراب. من يقدر يسوي تراب؟ والله علقة بالباب. ولا يزحون حتونة الدتاب. ايه قصاب وخراب وحراب. عوفينا من الحكي الما بي معنى، هنبيع الطرقات. يلا حتى نشوف الشعلة. تمام جناوي، يلا يا ولد. وين الشراية؟ هنايا المسدسات والرشاشات البحرية والكورية. يلا يا ولد، هاي الرشاشات الزينة، هاي الطلقات. يلا يا ولد، على ربوع، على 500. يلا يا ولد. يا الله، شلونكم عيني؟ هلا بحكي داوود. بشرني السوق شلونه؟ زفت. لك انت غبي، هسه جناوي نقول جديد على الساحة. مو انت تعرف بذاك العيد بس عندنا طرقة وحدة التمت علينا ام الثقلين، يعني انت ما تتذكر؟ لو انت غبي بس فهمني، انت غبي ايش عندك طرقة؟ هسه راح تلتم عليك كل الجهال، تبيع لهم بكيفك وبراحتك وتربح، والتاجر تجارة مو طبيعية. يا عيني شنو انت؟ اي والله صدق، شلون فاتتني؟ والله انا غبي. حطوني مد ما العب. حتى هاي قامت تحكي علي. طبعا تحكي عليك، الغبي كل العالم تقول عليه غبي، والمو غبي كل العالم تفتخر بيه وتقول لك هذا سبع طلع شغل وجمع فلوس، بس انت غبي لذلك ما راح اعتب عليك. بس هسه جناوي وياك بعد ما اخاف عليكم. هسه اعطينا اول طرقه، خل اشعل واحرق الدنيا حرق. ولا هاي مو طرقه، هذا صاروخ مدري مدفع. جناوي باعي. هاي تعالى. يا وين؟ حلوة كلش حلوة. هسه راح تجي العالم وتدور البلوه. هي هيك راحت والنوم هيك جت. اي مو هاي تفتر على المنطقة كلها. إيه. انت غبي والله انت غبي. عبالي شويت ترى ما شويت. على العموم هسه شوي نوب راح تقوم تجي العالم. اي. بعد ما اوصيك تدير بالك على العالم. جاك اول واحد ما شاء الله. جاك. يا اهلا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. عمار الجمجمة. تي جمجمة؟ إيه؟ شو اسوي اسافر بيها؟ لا اريد رمانة. ها رمانة، شو تاكلها؟ لا العب بيها. تلعب بيها؟ احرق المنطقة. ها بس دير بالك. إيه؟ اي شيء يصير بالمنطقة، اي شيء يصير بالمنطقة انا ما لي علاقة. احنا ما علينا. ما علينا. هذا الشغل، لك اظل اعلم اني اظل اكمش. استفتاح خير ان شاء الله. راح اروح نص ساعة واجي. إذا هذين الطرقات ما بايعينهن جناوي طب للبيت ماكو إذا ما تبيعوهن كلهن اليوم. ماشي؟ ماشي؟ هاي الجداحة، ودير بالك على جناوي القداحة. Bye bye. تروح وترجع بالسلامة إن شاء الله، الشغل زين. يلا يا ولد، وينهم؟ هاي الأسلحة الزينة، هاي الرشاشات. عليكم السلام. تدلل حبيبي صار. ها كان مسدس، هاي طلقة، هاي طلقات ملاته، هاي صار 5000. ممنون حبيبي. حطونا شعلنا ثلاثات. اي والله صدق جناو ذكرتيني، من نشعل يجون كوم عالم. عافية حطوني. الله يعافيك جناوي. ايه هاي جوه الثاني. وين الشراية؟ السلام عليكم. عليكم السلام. اريد مسدسات وطرقات. تريد من هذا؟ هاي 14000. انطيني هذني. انت ما عندك بي كي سي وهذني يسوون 10000. انطيني 4000. حبيبي الفلوس تدخل يمنا ما ترجع. يلا عيني توكل بالله. يلا عيني امشي منا. ما شاء الله ودي شغلكم تخفيص علني، خل اروح للبيت احسن لي. ما شاء الله ما شاء الله، عفوا على كيفكم واحد واحد. ها شنو العالم؟ على كيفكم عيني حتى نمشيكم. عبارة طاعة. عمو تدلل على طلعات. هاك. اخروا افتح طريق. مكان 25. هذا الاستاذ لا ترجع. تعال تعال. ما شاء الله بدأت العالم تفهمني وافهمها. اي عمي نسكت، ليش ما نسكت؟ هذا ضمن 25 ماشي الباقيين. يلا عنوان فلوسك. شو تريد؟ هاك يلا توكل. يلا اللي بعده، تعال تعال انت. اعطيني فلوسك، شو تريد؟ اعطيني هاي استاذ. هاي ب20,000، هاك هاي ام ال10. اعطيني، شو تريد؟ وقعاني. شنو هاي؟ هذا كله مبيوع، كله مبيوع. اقف. اقف. شنو؟ هذا 12,000. وهذا تجي عليها؟ ايه. هذا ب15,000. قلت له خلي اعطيه هذا صار. يلا هاك هاك، يلا روح دعبل دعبل. شلون الدخل؟ فدول الله وعطيته، فدول الله وعطيته. اعطيني خل اشم ريحتهن. عيني فدول الله. جناوي بعد ما نحتاج تروح للبيت، روحي. اقعد اقعد. يا الله لك فدوة معجونية خضرونية ورصاصونية وصفرونية. قولي عين ايش تردين؟ الطاقة قوية. مو تدلل على طرقة قوية. وكعيني شلون ألف يخبل. هات هاي طرقة قوية وإن شاء الله تشعلينها بالهنا. توكلي عيني. وكعيني تفضل حبيبي ايش رايد؟ هم حوية، اموت على الحوية. هاك هاي حوية. وكعيني تفضل حبيبي انت ايش رايد؟ ما عندك؟ هاي على حسابي. يلا توكل. وكعيني تعال يمي دش تمك. شو تريد حبيبي؟ هاي الرشاشة طرقة. فدوة للطرقة وفدوة للرشاشة. هاي الطرقة وهاي هدية مال بوسة هم اللي انبستك. ما شاء الله حسوني. وهاي الرشاشة يا حبيبي، انطلق واهجم المنطقة هجم. مشكور عمو. يا هلا بك عمو، توكل عيني. يا هلا بك، يا هلا يا هلا يا هلا يا هلا يا هلا. وكعيني وكعيني بعد دخل. يا الله يا الله عمي شلون شغل حلو اليوم. وسادك. وعليكم حبيبي. ويساعدك حبيبي. انت مو داود المهاجر؟ وكعيني وصلت. ما اعرفك. ها عبالي تعرفني. اريد طرقات لبني. انطيني انطيني بس. وكعيني ولا طرح العالم زواج. اعطيني اعطيني هسه اعطيك بس اعطيني انا اعطيك والله. هذا المسدس. وكعيني هذا مسدس وهذول ساتشمات. ساتشمات طرقات، طرقات وياهن. طرقات هاي بالليل تسويها نهار، بس مو تريح عبالك نهار وتطلع عماله. ما لك علاقه يمي. ممنون. وكعيني بس اعطيني خله شمهن. الشمه بلف، جيب الف. مالي؟ ها عبالي عندك. وكعيني شوف الدخل بس اعطيني 20,000. خير من الله. او في ال20. عيدي لك شر عليكم يا ستار. يا خير هو هذا الخير، بس بعد صار بيده. شوف ايش صار بيه من ورا الطرقات مالتكم الناريه، الله يقبلها هاي السالفه. حبيبي انت متوهم صدقني، احنا ما بايع لهذا الولد، وما ادري هذا احتمال من الجو، الجو حار وهو نشوفه من الجو وهو صار بيه. لا والله. شو تقول حسوني؟ اصلا ما كان ولا وصلنا، يجوز من الحر. حبيبي هسه صار اللي صار، ونقول بعد الولد هو انشوه واحترق، اللي تريده من عندي شنو؟ بس قل لي شو تريد انا حاضر. كل شيء ما اقول لك، حسبي الله ونعم الوكيل، ان شاء الله تطلع حوبه ابني بيك. وهذا عيد الله اكبر. اقف يا اخوي خلينا نحكي وياك. صل على محمد يا اخويا واستهدى بالرحمن وان شاء الله كل شيء ينحل. بس لا تعصب وصير هادئ وان شاء الله كل شيء تريده يجرى لك. كل شيء ما اريد مسلمك بيد الله، خلي الفلوس تفيدك. يلا ابني. فلوس عمي فلوس. الله يساعدك. هلا عيني. هاي بنتكم؟ هي بنتها. عبد الراجل دعمها وفلت. لا لا تقولها. اركب اركب. امشي امشي. حبايب قلبي لهنا وانتهى الفيديو. اتمنى توصل هذا الرسالة لكل الاهل ويديرون بالهم على اطفالهم. نتمنى من عندكم تدعمونا باللايك والاشتراك، وان شاء الله مستمرين وياكم نحو الاحسن والافضل. تحياتي لكم وربي يحفظكم غوالي.